انا جو بريفير نعقبها في سبتمبر. علاه؟ بيسك الغاشي ناقص ماشي كيما في جوا مسخرش في جوا. تدخل البحر تلقى الدلة، تلقى واحد يشطح، تلقاهم دايرين خيمه كفاهم. في سبتمبر شغل ناقص غاشي شويه، تلقى روحك تعوم وحدك، تعوم الاز. شوف سبتمبر اكتوبر نوفمبر صبالي نحبوا المود شويه واوت هذيك سي با سخانه بزاف، ما تقدرش الا تروح للخارجه ما تقدر، ولا كل الدخل سي با سا سكوت، لان الناس تتبع كليما ثاني السخانه والسخانه على بالك الانسان يتغلق كي يكون سخانه كذا لهيه، ما يقدرش يفواياجي بزاف سورتو الكبار هذو اللي عندهم لاطونسيون عندهم الاخر، فهمت؟ الور ما يقدرش يروح يفواياجي. ماذا بينا احنا كون يعني انسان كيما كنا بكري زمان والانسان صحيح، نمشيو في الصيف ولا في الشتاء ولا نعقبوا عندنا ديجا، نقولوا احنا نعقبوا لي فاكونس نتاعنا عندنا، ما نروحوش للخارج. علاش نروحوا للخارج؟ تونس ولا ليبيا ولا هذه كلها، في بلادنا احسن من البلدان قاعدين، وعلى نحكروا بلادنا راهي احسن من البلدان. روح انت كيما نقول احنا بوند، روح تيبازات، روح كيما نقول احنا بسكلات، روح كيما بوسعاده لي زونفيرون تاع واش يقولوا لها بون. عندنا بزاف البلايص اللي كنا نتاع تورست، حاجه منظر طبيعي يعني حاجه مليحه كيما نقولوا، منظر خاص خالق العاده، خالق العاده كيما يقولوا توانسه، فهمت؟ جيمري بيان كو مي فاكونس يكونوا في موا دو سبتمبر. علاش؟ باسكو موان دو شالور موان دو موند. انا من العباد اللي نبريفيري نجوز فاكونس في سبتمبر. علاش؟ كاين بزاف عوامل، الحاجة الأولى طومبيراتور تاع السخانة تنقص، حاجة تانية الغاشية ما كاش كاع يجوزو الفاكونس تاعهم في أوت، جو بريفير في سبتمبر الكالم بيان ما كاش الغاشي، تريح آلاز إلا كنت أون فامي حاجة فور. الأشهر المفضلة لي هي سبتمبر في البحيرة. سبتمبر علاش؟ نكونوا خرجنا من الخدمة كونجي ونتبردوا يعني براحتنا، ونلقاو البحر نقي نظيف يعني نعومو براحتنا هكذا نتنفسو نسولاجيو، والبرود ثاني تسمى سخانه ما كاش، والحمد لله على كل حال. انا من الناس اللي بريفيري نحوس في سبتمبر بيسك الصيف صيف الصح تاعو كاع سبتمبر خويا العزيز، بيسك علاش؟ الناس لي فاكونس يجو من لوروب في اوت جوي هادو كاع شغل غاشي ضاجي سخانه زايده، فاهم؟ سبتمبر عباد يدخلوا يقراوا كالي عبد يولي خدمته كالي فاهم شغل تريح الاس. سبتمبر تحيا سبتمبر خويا العزيز، انا واحد من الناس اللي حاب يفواياجي في سبتمبر يحوس في سبتمبر، وتحيا لي كومبينغ سوفاج خويا.